السلام عليكم ورحمة الله. اليوم رح نكمل بالمعتقدات الطبية الخطأ. ذكرنا بعضها بحلقة ماضية، والحقيقة لقيت إنه في كتير مفاهيم فعلا كانت غير معروفة عند الناس، على القليل اللي راسلوني وعطوني انطباع كتير حلو، وإنه تفاجئوا ببعض المعلومات وصارت تجيني أفكار واقتراحات من كتار مشكورين طبعا. لذلك قررت إني أعمل حلقات تانية نصحح فيها بعض الشائعات اللي أخذت مكان الحقائق، واللي عنده شي فكرة عن مفهوم غلط بيعرف إنه شائع بين الناس ياريت يبعتلي، وأنا بعمل بحث عن هالشي وبقدمه بحلقات إن شاء الله. بالبداية بشكر كل مين عطاني فكرة لأبني عليها هالحلقة بغرض نشر الوعي بين الناس. رح نقول اليوم 7 أفكار خطأ، مثل إنه الأكل قبل النوم بيسمن، والولادة بالشهر السابع أفضل من الثامن، والولد مرتفعة حرارته ومعه إسهال لأنه عم يسنن، وغيرها من المعتقدات الطبية اللي أغلبنا مفكرها حقائق. أول فكرة رح نقولها اليوم هي إنه السكر بيعمل إدمان مثل إدمان الهيروين، وهذا كلام خطأ ومبالغة غير محسوبة. هو لا بيعمل إدمان مثل الهيروين ولا الكوكايين ولا حتى المشروب ولا أي نوع من أنواع المدمنات. حتى لو شعر الإنسان بالسعادة والنشوة لما ياكل شي حلو، لكن هاد ما بيتعدى كونه بحساب الشراهة أو الإدمان على الطعام، مثل محبة أكل أي نوع من أنواع الأطعمة الأخرى. ما في أعراض انسحاب، ولا في تنبيه للجملة العصبية، ولا في هذيان أو أي شكل من أشكال التخدير اللي بتسببها المخدرات بشكل عام، ناهيك عن الهيروين اللي يعتبر من أخطرها. والشعور بالسعادة لا تعني أبدا الإدمان. الإنسان ممكن يشعر بالسعادة ويزيد إفراز الدوبامين والسيروتونين والأدرينالين إذا ربح مبلغ مادي، أو حقق أي نجاح، أو سمع موسيقى مثلا حلوة، فهاد أكيد ما بيعتبر إدمان حتى لو شعر الإنسان بالنشوة والسعادة. تاني فكرة مغلوطة هي إنه البيبي سخنان ومعه إسهال لأن عم تظهر أسنانه، وهاد كمان غلط، لأن ارتفاع الحرارة نتيجة التسنين ما بتتجاوز النص درجة، يعني لا تذكر ولا تعتبر كارتفاع حرارة. أما لقيتي ابنك ارتفعت حرارته فلازم تشوفي شو السبب وما تنسبيها للتسنين. حتى الإسهال فغالبا بيترافق مع التسنين، لأن البيبي بتصير عنده حكة وألم وقت بدها تطلع أسنانه، فبيصير يحط أي شي بتمه مشان يحك ويخفف الألم، وهذا ممكن يكون سبب لزيادة احتمال إصابته بميكروب يؤدي للإسهال. المهم إنه السبب مو ظهور السن، في سبب آخر لازم معالجته، والأهم ما ينترك حتى يصير معه جفاف على أساس إنه عادي من السن، ما في مشكلة. لا، في مشكلة ولازم نشوفها شو هي. ثالث معتقد هي تفاحة باليوم تقي من زيارة الطبيب. هو مثل إنجليزي بس كتار منا بيؤمنوا إنه صحيح، والحقيقة لا، بشكل عام مو صحيح. يعني صحيح إنه التفاحة فيها كمية لا بأس فيها من الألياف، وفيها فيتامين سي ما يعادل حوالي 9% من حاجة الجسم اليومية، وفيها نحاس 5% من الحاجة اليومية، البوتاسيوم 4%، فيتامين كاف 3%، وفيها مضادات أكسدة. بس هاد مو كل شي بيحتاجه الجسم. صحيح أكل التفاح أمر صحي جدا، بس إذا انصاب الشخص بأي جرثومة أو طفيلي أو التهبت المرارة عنده أو ارتفع ضغطه نتيجة الضغوط النفسية، فالتفاحة ما بتساوي شي. أحسن حل إله هو زيارة الطبيب. المفهوم الرابع الغلط طبيا هو إنه الولادة بالشهر السابع أفضل من الثامن، وهذا الكلام غلط بشكل عام، لأن كل ما ضل الجنين برحم أمه أكتر كل ما كان أفضل إله ولنموه ولنجاته وحصوله على فرصة الحياة. الولادة المبكرة كلها غير محبذة، لكن كل ما اقتربنا من الشهر التاسع بيكون أفضل، إلا إذا ارتأى الطبيب غير ذلك، حفاظا على صحة الأم، مثلا صار في تسمم حملي، أو صحة الجنين مثلا صار عليه مهاجمة من مناعة الأم، فهي حالات استثنائية. لكن بشكل عام التاسع أفضل من الثامن، والثامن أفضل من السابع، والسابع أفضل من السادس. الفكرة الخامسة إنه شرب القهوة بيعيق النمو. لا، شرب القهوة ما بيعيق النمو ولا بيأثر على العظام، حتى لو بيقلل امتصاص الكالسيوم، لكن إعاقة الامتصاص بتكون بشكل كتير بسيط تكاد لا تذكر. فشرب فنجان أو فنجانين من القهوة ما بيسبب أي ضرر. أما المبالغة هي الغلط،
لأن الزيادة بالكافيين ممكن تسبب تنبيهات غير محبذة للجهاز العصبي. الفكرة السادسة إنه لازم نوقف شرب الحليب أثناء نزلات البرد، على أساس إنه ممكن يزود إفراز المخاط بشكل غير مريح، وهي فكرة غلط مبنية على نظرية من تراث الطب الصيني، وليس لها أي أساس علمي لحد الآن، ولا حتى أساس عملي. بدراسة أجريت بأحد جامعات أستراليا، عطوا قسم من المتطوعين حليب عادي والقسم الثاني بلاسيبو، يعني هو مو حليب، بس معالج ومنكه حتى صار نكهته مثل الحليب تماما. بالنتيجة الفئتين ما وجدوا عندهم زيادة بعمل الخلايا المخاطية إلا اللي كانوا بالأساس بيؤمنوا بها النظرية، زاد عندهم الإفراز زيادة طفيفة جدا، وبغض النظر هن عم يشربوا الحليب الطبيعي أم الكاذب. معناها عامل زيادة الإفراز هو عامل نفسي. لذلك شيلوا من بالكن هي الفكرة، إذا اشتهيتوا تاكلوا جبنة أو تشربوا حليب صحة وهنا، حتى لو لا سمح الله كان في رشح وعطس وكحة. آخر فكرة وهي الفكرة السابعة، هي إنه الأكل بالليل بينصح. هذا الكلام غلط ولو ثبت عند الحيوان، بس عند الإنسان كل الدراسات بتقول إنه الجسم بيتعامل مع الطعام فيما يتعلق بالسمنة مع التوتال، مجموع الطعام اليومي ككمية وكنوع، وطبعا من الناحية التانية المصروف كعمليات حيوية أساسية وحركة ومجهود. يعني المدخول مقابل المصروف باليوم كله بغض النظر عن التوقيت. بس في شغلة، إنه لما بينقطع الشخص عن الأكل ليلا وبيجي وقت النوم فبيصير وقت طويل من الصيام الغير متعب، ومن المعروف إنه الجسم بيبدأ يستعمل مخزونه بالكبد من السكر بعد حوالي 8 ساعات من الصيام، وبعد حوالي 12 ساعة بيتجه نحو استعمال باقي المخزون من البروتين والدهون بالجسم. لذلك ينصح بالتوقف عن الأكل ليلا، لكن العشاء كوجبة بيتعامل معها الجسم مثل ما بيتعامل مع باقي الوجبات، وكل إنسان بيعرف الأفضل إله واللي بيريحه، وهو كيف الساعة البيولوجية تبع نومه وصحيانه. بتمنى أنه الحلقة كانت مفيدة وممتعة والمعلومات مفيدة بالنسبة لكم. بتلاقوا بصندوق الوصف روابط للبحث بالإنجليزي والعربي، وكمان روابط للمراجع اللي اعتمدت عليها بالتحضير. شكرا لكم، شكرا لاستماعكم.